السلام عليكم حبيباتي، نتمنى تكونوا بخير وصحة وعافية. اليوم بغيت نشارك معكم وصفة الحميص، وصفة سهلة وبسيطة جدا. إذا أول شي بديت جبت الفلفلة تاعي، نقيتها بيان، شللتها وجبتها هنا على النار. أنا ما نديرهاش في الكوشة، نديرها فوق النار تتشوى خير وتجي فيها بنة هذيك تاع الجمر. ابخي هنايا بعد ما نشويها ندير في ساشي ونبلع عليها، نخليها حتى تبرد مليح. كي تبرد هذيك الجلفة تاعها تطرى بيان، وابخي نجيبها ونقعد نقي فيها، ما ندخلهاش في الماء باش ما تسماطش. جبت بسينة تاع ماء، درت فيها شوية تاع ماء دافي وقعدت نشلل يدي هكا ونقلع منها هذوك القشور اللي يبقوا فيها. ابخي جبتها هنايا الفلفله كاع كنت كملت نقيتها، بديت نقطع فيها دي بتي كارو كيما راكم تشوفوا، نقطعها دي بتي كارو. والسر باش يجيكم الحميص بنين، تخلطوا يعني ما ديروش غير الفلفله الخضراء، نو نديروا الفلفله الخضراء والحمراء، باسكو هذيك الفلفله الحمراء تجي حلوه وبنينه فيها نكهه رائعه. وهنايا اللي يبغوا يديروها ينجموا يزيدوا معاها زوج فلفل حار، يشووه ويديروه بنفس الطريقه كيما درت الفلفله. الوغ هنايا جبت المقله، حطيت فيها هذيك الفلفله كاع اللي كنت قطعتها دي بتي كارو، حطيتها تما، كنت عاد مازال ما شعلتش عليها النار، خليتها على جهه. وجبت هنايا زوج حبات طماطم متوسطين، يكونوا طريين تاع لاصوص، يعني فيهم هذاك الجو، ما يكونوش قاصحين. أه قطعتهم وبديت نرابي فيهم كما راكم تشوفوا معايا. وعندي تاني جبت 3 فصوص تاع الثوم هذا يعطيه نكهة ما شاء الله. نقطعهم كما راكم تشوفوا دي بتي كارو، ولا الا بغيتو نتوما ترابوهم تنجموا ترابوهم كما رابيت الطوماطيس. هنايا بعد ما كملت وجدت هاد الصلصة تاعي، نروح ونضيف على شوية تاع زيت ولا زيت زيتون كيما تبغوا في المقله، ونجيب هذيك لاصوص اللي ولا الطوماطيس نضيفها عليهم، نشعل عليهم النار، نخليهم على نار هاديه كما راكم تشوفوا. وجبت هنايا الفلفل الحار اللي هو الحرور، درت هذيك الكمية تاع على حسب مغرف صغيرة، ونضيف تاني شوية تاع قرفة تاني على حسب نص مغرف صغيرة، ما نكتروش بزاف القرفة. ونجيب الملح، ندير الملح على حسب الكمية اللي عندكم تاع الفلفل نتوما. انا هنا درت على حسب الكمية تاع الفلفل اللي عندي باش ما تجينيش صامطة وما تجيش مالحة بزاف وسي. هنايا نبدا نخلط غير بشويه كما راكم تشوفوا. اخواتي، نخلطها ونخليها على نار هاديه متوسطه شويه، يعني ماشي نار قويه، باش هذيك الفلفله طيب وتطرى كاع وتدبل. نغطيها ونخليها. هنا في جهه تانية جبت البطاطا، نقيتها وشللتها، وغادي هنايا نقطع البطاطا، ندير دي فخيت مع هذاك الحميص اللي حضرته. وهنايا نروح نشوف هذيك الفلفله اللي كنت درتها طيب كيما راكم تشوفوا، شوفوا كيفاش دبالت، ما راهيش كيما كانت في البدايه، دبالت كاع. نزيد انايا نجيب تجيبوا كارفو ولا حاجه وتمرسوها بيه. وهنايا كيما راكم تشوفوا اخواتي، هذه هي النتيجه، شوفوا كيفاش الشكل تاعها يشهي ما شاء الله، والذوق ما نحكي لكمش، حاجه رائعه، حاجه توب. ونتمنى ان شاء الله تسيوها وتعجبكم.